السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله الصفحة رقم 94، الوحدة الثالثة، الأسبوع الرابع. هاد الصفحة هادي فيها écriture كوبي، خط نقل، وفيها برودكسيون دو ليكري، التعبير الكتابي. إذا نبدأ بسم الله بالخط ونقل. لا بروميير كيسيون repasse sur la lettre B، يعني غادي نعاودو هنايا على لا لتر بي باش كندربو على الكتابه ديالها، كيفاش كنكتبوها، الاتجاهات و المقاييس ديال الحروف. لا غير ذلك حتى كنكملوا السطر. دو ريكوبي غادي ننقلو هنايا عندي في السطر الاول لا لتر بي مينيسكول، كنطلعوا فيها 3 ديال لي انترليني، 3 انترليني. السطر الثاني عندي بي ماجيسكول، هي كنديروا فيها 3 ديال لي انترليني تقريبا بحال الار، هي كنجيبوها لهاد الجهه هادي. في هاد المرحله الاخيره ما كنديوهاش لهاديك الجهه، كنجيبوها لهنايا بحال الار تقريبا. بي ماجيسكول، بي ماجيسكول كنديرو هادي دائما الحروف اللي هما كيكونوا ماجيسكول لي لتر ماجيسكول كنديروهم في لي نون بروبر ديال الاشخاص، ديال المدن، ديال الدول، وايضا في البدايات ديال الجمل. اذا عندي هنايا بلال، بلال، عندي هنايا اون فراز بلال اي بسمه جو او جو دو لا بال برولونت، يعني بلال وبسمه كيلعبوا ديك اللعبه ديال لا بال برولونت، يعني الكره اللي كتحرق، يعني كل واحد كيرميها للاخر، ما خصوش يخليها عنده، كيرميها له، واللي بقات عنده كيخسر، وهداك اللي ما بقاتش عنده هو اللي كيربح. دونك غادي نكتبوا هذه الجمله هذه: بلال بلال كنديروا لها بي ماجيسكول، بلال اي بسمه، حتى بسمه سي ان نون بروبر كنديروا لها بي ماجيسكول، اي بسمه. سنحترموا المقاييس ديال الحروف. جو او جو كيلعبوا لعبه، دو لا بال هنا عندي الاسم ديال اللعبه، ممكن حتى هو نبدا ب بي ماجيسكول. لا بال برولونت نكملها هنايا. Point. Dessous d'abord la production de l'écrit, recopier les phrases dans l'ordre pour reconstituer les règles du jeu de la passe à 5. يعني هنايا غادي ننقلوا هاد لي فراز هادو بالترتيب باش نصاوبوا القوانين ديال لعبه لا باس ا 5. تمريرات يعني لا باس ا 5 التمريره ديال الخمسه، يعني 5 ديال الاشخاص كيمرروا ما بيناتهم الكره. اذا هنايا غادي نقراو الجمل. au signal عند الاشاره essayez de faire، عند الاشاره حاولوا
دو فير 5 باس. حاولوا ديروا 5 ديال التمريرات. التمريرات يعني ان واحد يمررها للاخر، كياخذ الكره، واحد كيرميها للاخر، كيرميها للاخر. هذوك هما 5 باس، يعني 5 ديال التمريرات دو سويت، 5 ديال التمريرات متتاليه او متتابعه. باغ ايكيب لكل فريق، سون كو لوتر ايكيب يعني بدون ان الفريق الاخر توش لا بال، يعني ما يقيش الكره. الجمله الثانيه دابور في البدايه، هذه ممكن انها تقدر تكون هي الاولى. دابور فورمي في البدايه، كونوا دو زيكيب دو 5 جوور، كونوا فرقتين من 5 لاعبين، يعني كونوا جوج ديال الفرق، كل فرقه فيها 5 ديال اللاعبين. دوني لو بالون à l'équipe adverse، يعطيو الكرة للفريق الخصم أو الفريق المنافس. dès que vous avez fait 5 passes، بمجرد ما ديروا 5 ديال التمريرات. ce qui vous donne، الشيء اللي غادي يعطيكم 1 point، يعني الحاجة يعني غادي تاخذوا نقطة. et continuer le jeu، ويعني أتمموا اللعبة وكملوا اللعبة. الجمله المواليه نو مارشي با افيك لو بالون، ما تمشاوش بالكره، يعني ما تمشاوش نتوما شادين الكره في يديكم. فات دي باس باغ ايكيب، يعني هاد ما تمشاوش نتوما شادين الكره في يديكم، تقريبا بحال القانون ديال الباسكت، حتى هو ما خصش اللاعب يتمشى وهو قابل الكره في يديه. فات دي باس باغ ايكيب، ديروا تمريرات في كل فريق. اي كونتي اوت فوا، وحسبوا بصوت مرتفع. 1 2 3 4 5، يعني كل تمريره مررتوا التمريره الاولى كتقولوا 1، التمريره الاولى 2، التمريره الثالثه 3، التمريره الرابعه 4، 5، حتى كنكملوا 5 ديال التمريرات. يعني كل تمريره كنحسبوا يعني فاش كيرميها واحد لواحد، يعني لاعب كيصيفطها للاعب اخر كنقول 1، عاوتاني داك اللاعب كيصيفطها للاعب اخر 2، لاعب صيفطها للاعب الثالث 3، اللاعب الاخر عاوتاني صيفطها للاعب اخر كنقول 4، عاوتاني التمريره الخامسه كنقول 5، كنحسبوا 5 ديال التمريرات. اذا هنايا شكون اللي ممكن تكون الاولى؟ هي هذه. دابور فورمي دو زيكيب دو 5 جوور، في البدايه كونوا جوج ديال الفرق من 5 لاعبين، كل فرقه تكون فيها 5 لاعبين. من بعد شنو غادي نديرو؟ او سينيال، عند الاشاره، يعني فاش يعطي داك الحكم الاشاره اما غادي يصفر ولا شي حاجه. او سينيال اسيي دو فير 5 باس، يعني غادي تحاولوا باش ديروا 5 ديال التمريرات ما بيناتكم، يعني هما 5 اللاعبين 5 ديال التمريرات. دو فير 5 باس دو سويت، 5 ديال التمريرات متتابعه. باغ ايكيب يعني لكل فريق، سون كو لوتر ايكيب يعني بدون ان الفريق الاخر توش لو بالون يقيس الكره. هذه هي الثانيه. الثالثه نو مارشي با، هذا القانون ديال اللعبه. نو مارشي با افيك لو بالون، ما تمشاوش نتوما هازين الكره. فات دي باس باغ ايكيب، يعني ديروا تمريرات على مستوى الفريق. اي كونتي اوت فوا 1 2 3 4 5، يعني نتوما كتمرروا ونتوما كتحسبوا فاش كتكملوا 5 ديال التمريرات باش دوزوها للفريق الاخر كتحسب لكم نقطه. اذا هذه الثالثه. دوني لو بالون، دابا فاش درتو 5 ديال التمريرات بيناتكم غادي تحسب لكم نقطه، غادي تعطيو هذيك الكره للفريق الاخر الخصم. دوني لو بالون ا ليكيب ادفيرس، غتعطيو الكره للفريق الخصم او للفريق المنافس. دي كو فوز افي في 5 باس، يعني بمجرد انكم ديروا 5 ديال التمريرات. سو كي فو دون 1 بوين، غادي تكونوا خديتوا نقطه الا كنتو درتو 5 ديال التمريرات بلا ما يشدها او بلا ما يقيسها الفريق الاخر. 1 بوين اي كونتينيي لو جو، وغادي تبقاو مكملين هكايا اللعبه. واللي عنده الفريق اللي عنده اكبر عدد ديال النقاط، يعني انه دار 5 ديال التمريرات بلا ما يقيسها له الفريق الاخر، يعني كيربح. اذا هادو هما الجمل اللي عندنا بالترتيب غادي نكتبوهم. اذا غادي نبداو بالجمله الاولى. دابور، هي هذه الجمله الاولى. دابور فورمي دو زيكيب دو 5 جوار. غادي نكمل هذا النص هذا ونقراوه.
نقراو النص. دابور فورمي دو زيكيب دو 5 جوور. في البدايه كونوا فرقتين من 5 لاعبين. او سينيال عند الاشاره essayez de faire 5 passes. حاولوا انكم ديروا 5 ديال التمريرات دو سويت متتابعه par équipe على مستوى كل فريق sans que l'autre équipe يعني بدون ان الفريق الاخر touche le ballon يعني من غير يعني ما خصش الفريق الاخر يقيس الكره. ne marchez pas avec le ballon ما تمشاوش نتوما شادين الكره. faites des passes par équipe ديروا تمريرات على مستوى كل فريق. et comptez à haute voix بصوت احسبوا بصوت مرتفع 1 2 3 4 5 jusqu'à 5 تحسبوا يعني 5 ديال التمريرات، التمريره الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه. من بعد كتكون تحسبات لكم نقطه، كتعطيو الكره للفريق الاخر. دوني لو بالون à l'équipe adverse عطيو الكره للفريق المنافس. dès que vous avez fait 5 باس من بعد عطيو الكره للفريق المنافس من بعد ما كتكونوا درتوا 5 ديال التمريرات. ce qui vous donne يعني الشيء اللي غادي يعطيكم 1 بوين، غادي يعطيكم نقطه. يعني كتكونوا درتوا 5 ديال التمريرات بيناتكم كتحسب لكم نقطه. اي كونتينيي لو جو ويعني اتمموا اللعبه. يعني هكا غتبقاو غاديين. الفريق الاخر عاوتاني كيدير 5 ديال التمريرات الا ما قصتولوش الكره كيكمل 5، الا قصتولو الكره كيكون خسر. وانتم غاديين حتى كتشوفوا شكون هو الفريق اللي يربح، يعني اللي عنده اكبر عدد ديال النقط. هكذا كنكونوا سالينا الصفحه رقم 94. الى حصه مقبله ان شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعه والى اللقاء.